دوكا زكي لحقتني نشربوا قهوة. زكي هيا نشربوا قهوه. زكي قال لك même si راه en retard، كي قلت له نشرب قهوة قال لك شرب قهوه. تامنيني؟ جيت مستريسي طريق كاملة. حب نوصل. وراني نقول au fond de moi يا ربي طيروا. خلاص هيا نعاود نديك للدار. ما لازمش تجي من عندي، لازم. لازم يكون كاينه السبه خارجيه. باش تقدر ما تروحش. دوك نتغاشى لك هنا، نطيح لك دوده، ندير روحي تصرعت، ما تروحش. احمد ربي اللي جا عندي العقل ونخليك تروح تخدم.